مالتنا بشي يخبل. هاي صينية التقديم باللون الذهبي وزجاج، القاعدة مالتها زجاج شفافة، والإطار والشغل كله باللون الذهبي، طلع ثابت أكيد. خل أشوفه لكم من ورا، شوفوا جمال الشغل مالتها، شي صدق حلو وفخم، وحجمها كبير، وسعرها 21,000. أيضا حبايبي متوفر بيها شكل دائري بعد أحلى، فشي كلش حلو. شوفوا النزاكة والجمال، سعرها 18,000. وإجاكم خطار نفر أو نفرين راح تفيدكم هاي الصينية اللي بهذا الجمال وهاي الكياسة، فشي كلش مرتب، بيها أكثر من لون، وبسعر 1004. سيات سكين شفافة وبيهم لمعة، فشي كلش حلو، تقدرون تخلوها للفطور للأجبان وهاي السوالف. متكونة من 6 قطع وسعر السيت 1000 دينار. هي توابل متكون من 3 قطع بحجم واحد، أكريليك شفاف، والغطاء مالته خشب، شكله كلش حلو، ال stand مالته باللون الذهبي، طلع ثابت، فشي كلش مرتب، وسعره 9500. رجعنا من جديد جبنا لكم القلاية الهوائية اللي كلش مفيدة لكم من ماركة سيلفر كريست. حبايبي أول شي تكون لمس، كلش سهلة بالاستعمال، تقدرون تتحكمون بيها، وأيضا قياسها 6 لتر. الحلو بيها انه تقدرون تطبخون الاكل بدون ما تخلون اي قطرة زيت او زيت بشكل كلش قليل. كلش انصحكم بيها لانه جدا صحية وتفيد اهل الدايت، وسعرها مجمعنا جدا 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 مناسب، 35 بس. وبالاضافة حبايبي متوفر عندنا ورق القلاية بأكثر من قطعة وبسعر 1000 دينار. تلاقت مفاتيح بهذا الشكل، خل اشوفكم الفيكة مالتها. من تخلون المفتاح راح يطلع لكم هذا الشكل ال cute، كلش حلوة، تجي وياها لاصقة جدا قوية، وايضا براغي، وسعر القطعة 1000 دينار. دولكة اكريليك حجمها كبير، متوفر بيها اكثر من لون، الوانها كلش حلوة، وسعر القطعة 2000 دينار. رجعنا من جديد جبنا لكم قالب فرد العجين الخشب، وهالمرة بحجمين، الحجم الوسط بالشكل الدائري سعره 2000 دينار، والحجم الكبير هالمرة وفرنا لكم الحجم كلش كبير سعره 3000. طبعا كلش مفيدات لكم. هي قصبة زجاج متكونة من 6 قطع شفافة، وفيهم هاي الأشكال الحلوة وبأكثر من لون، سعر السيت 1000 دينار. هذا مصحح الحواجب من ايفار. طبعا اول شي حبايبي بلونين، اللون الجوزي واللون الاسود، وتجي وياه الفرشة مالته عم تحطون بيها الحواجب، بيها جهتين. خل اشوفه لكم من الداخل. اول شي يكون powder، والجهة الثانية جل حواجب، كلش نوعيته زينة وكلش مفيد لكم، وسعره 6000. سلة تعليق تقدرون تعلقوها باب ال counter وتخلون عليها الزاهي الجلافة وهاي السوالف، متوفرة بأكثر من لون، وسعر القطعة 1004. حافظة كلينكس شكلها كلش حلو، متوفر بيها أكثر من لون، وسعر القطعة 2000 دينار. بضاعة اليوم حرفيا تخبل. خل أشوفكم هذا set الشكردان الثلاثي الزجاج اللي مكون من 3 قطع بأحجام متدرجة، ما أسولف لكم عن جمال الأشكال مالته شقد حلوة، شوفوا الجمال، شي صدق مرتب، وسعر ال set 6500. طارة زجاج بهاي الألوان الحلوة، متوفر بيها أكثر من لون، وسعر القطعة 1000 دينار. تشكيلة شمشة وشفشير steel اليدة مالتهم باللون الذهبي، بيها أكثر من شكل، وسعر القطعة 2000 دينار. شكردان أكريليك شفاف، الغطاء مالته ملون، متوفر ب3 أحجام، الحجم الكبير 1750، متوفر الحجم الوسط 1500، والحجم الصغير 1400. كوب فرفوري بهذا الشكل الحلو، متوفر بيه أكثر من لون، وسعر القطعة 750. عطر للجو وأيضا للفراش، عطره كلش طيب فواح بثباتية، متوفر بأكثر من.